أكثر من شهر ونحن بجزر الكناري. أكثر من 30 يوماً كنا فيها مع أكثر من موعد، اختلط فيها التاريخي بالاجتماعي والثقافي بالجغرافي، فشكلوا فسيفساء جميلة تسلب العقول. بعد جران كاناريا وفويرتيفنتورا ولانزاروتي نحل الآن بتنريفي، وكلنا أمل أن تفتح لنا سجلها لنعرف منه بعضاً من إرث الأجداد ونسبر أغوار أراضيها ذات الأوتاد. استقبلتنا تنريفي على عكس الجزر الأخرى بجو ضبابي قارس، كأنها تغلف مغامرتنا برداء من الخيال يجذبنا إلى أزمنة غابرة. تنريفي هي كبرى الجزر الكنارية بطول 81 كيلومتراً وعرض 45. تشكلت جزيرة تنريفي تدريجياً ابتداءً من 3 براكين درعية، الأول بالوسط منذ 11 مليون سنة، والثاني إلى الغرب منذ 6.7 مليون سنة، والثالث إلى الشرق منذ 4.5 مليون سنة. مناخها شبه استوائي، يبلغ بها متوسط درجة الحرارة السنوية حوالي 22 درجة مئوية، ونادراً ما ينخفض ميزان الحرارة بها إلى 15 درجة مئوية خلال فصل الشتاء. هنا يتغير المناخ بشدة، بحيث يكون جافاً إلى الجنوب ورطباً شمالاً. شققنا الطريق وسط الضباب نحو الجزء الشمالي الغربي من الجزيرة، ميممين المنتزه الوطني لتينو، الذي يعتبر واحداً من أجمل المناطق الطبيعية بتنريفي، والذي حافظ على قيمه الإيكولوجية والطبيعية والثقافية منذ العصور الغابرة.
داخل مساحة 8063 هكتاراً. تقع هذه الحديقة الوطنية التي استطاعت بفضل انعزالها أن تشتهر بأجرافها العالية ووديانها ومساحاتها الغابوية لأشجار اللوريسيلفا المعمرة. أشجار اللوريسيلفا نوع من الغابات الشبه استوائية الرطبة، تتواجد بالمناطق المعرضة للرياح التجارية والتي تعرف هطول الأمطار في حدود 500 إلى 1100 ملم، وحرارة تتراوح بين 15 إلى 19 درجة مئوية. إنها آخر نوع تبقى من أشجار عمرت الأرض، خصوصاً منطقة البحر الأبيض المتوسط خلال فترة العصر الجيولوجي الثالث الممتد منذ انقراض الديناصورات حوالي 65 مليون سنة إلى بداية العصر الجليدي الأخير نهاية حقبة البليوسين. كانت هذه الأشجار تغطي في الأصل مجالاً كبيراً من جزر الآصور وماديرا وأجزاء من جزر الكناري، غير أن الاحتطاب اللاعقلاني والرعي وقطع الأشجار قصد توفير مساحات للزراعة إضافة إلى غزو أنواع نباتية غير محلية ساهم في تقليص مساحاتها بشكل كبير. اليوم 60 كيلومتراً مربعاً من اللوريسيلفا تصارع من أجل البقاء هنا بتنريفي، ويشكل منتزه التانو واحداً من 3 مواقع جيولوجية هي الأكثر قدماً بالجزيرة تحضن هذه الثروة النباتية، إضافة إلى كونه المجال الأقل إعماراً. حقيقة هذا موقع جميل وجدير بالزيارة، كونه يضم عدداً كبيراً من أنواع الأشجار إنه مهم جداً. هناك أمكنة قليلة حيث يمكن مشاهدة مثل هذه الغابة. مدير حديقة لاوروتابا للتأقلم خورخي ألفريدو رايس بيتانكور كان له موعد معنا وسط غابة أشجار اللوريسيلفا بمنتزه تينو الوطني لنستنشق معه عبق السنين السحيقة، أو على الأقل ما تبقى منها. نحن الآن أمام مثال حي لغابة من أشجار اللوريسيلفا الأكثر أهمية في جزيرة تينيريفي، وهي الكائنة في منطقة ماتيسو دي تينو، وهي من المناطق الأكثر قدماً في هذه الجزيرة، حيث يبلغ عمرها ما يناهز 6 ملايين سنة. وكما تلاحظون فهي غابة ناضجة ومتطورة جداً، وتشكل جزءاً من غابة كانت قد تكونت في الحقبة الثالثة على مستوى كل منطقة المتوسطي، لكنها الآن تنتمي فقط لجزر لاماكارونيسيا وكناريا وماديرا والأسور. هناك بقايا حفرية لنباتات منقرضة وجدت بمواقع حفرية بجنوب أوروبا، لهذا علمنا أن هذه الغابة كانت متواجدة أيضاً في الحقبة الثالثة في تلك المنطقة. أما الآن وبعد عصر الجليد، بعدما زحف الصقيع في اتجاه جنوب أوروبا، فقد نتج عن ذلك اختفاء كل الغطاء النباتي الاستوائي وشبه الاستوائي في ذلك المكان، لكنه لم يختفي في الجزر، لأن البحر لعب دور منطقة عازلة ومنع الصقيع من الوصول إليها. وهذا ما أنتج ما نشاهده الآن، والذي يعتبر شيئاً فريداً ومميزاً في كل هذه المنطقة. Bueno, es ahora lo quizás un poco como más característico, ¿no? Y lo más interesante que estamos viendo en esta zona, ¿no?
انظر، لدينا هنا نبتة كانارينا كانارينسي وتسمى بكاكارو، وهي نبتة مستوطنة في غابة لوريسيلفا الكنارية. انظر، يمكنك أن تلاحظ هذه الحفر الصغيرة جدا على البتلات. لقد أحدثتها مخالب الطيور التي تتشبت بالتويج لتتمكن من امتصاص الرحيق، وهي نفسها التي تقوم بدور التلقيح بالمرور من زهرة إلى أخرى. لدينا في الجزء الداخلي أسدية، وهذا هو رأس المدقة. وما نلاحظه هو أن المدقة مغلقة في هذا الوقت، وذلك لمنع اللقاح الخاص بهذه الزهرة أن يلقح الزهرة نفسها، يعني أن يمنع حدوث التلقيح الذاتي للزهرة. وعندما تسقط أسديتها فإن المدقة تنفتح لاستقبال لقاح الزهور الأخرى، لهذا فإنها تعرف لقاحا متبادلا وليس لقاحا ذاتيا. يعتبر البيكاكارو نبتة مهمة جدا، والنبتة الأكثر قرابة لها توجد في الجهة الأخرى المقابلة للقارة في شرق أفريقيا. هي نبتة مستوطنة أليس كذلك؟ بلى، إنها نبتة مستوطنة في غابة لوريسيلفا. عندما تنفتح الغابة فهي تسمح بمرور الضوء، وهذا يسمح بدوره بنمو نباتات أخرى، وهذا ما نسميه أورنا إرباثياس. وهنا تلاحظ نمو نبتة مهمة جدا كنبتة الكورونب، وهي أيضا من النباتات المستوطنة في غابة لوريسيلفا. أو نرى فصيلة أخرى مهمة أيضا، وهي من النباتات المستوطنة كذلك، وهي نبتة الخبيزة. إنها نبتة مستوطنة بهذه الجزر في غابة لوريسيلفا. هنا مثلا نرى الزهور الصفراء لنبات المورغيانا، وهي زهور ذهبية اسمها رونونكولوس، وهي ليست خاصة بجزيرة كاناريا فحسب، بل تتواجد أيضا بجزيرة ماديرا والأسور. وهذه النباتات الحديثة تبدو مختلفة عن التي بجزيرة الأسور، إن على مستوى الشكل أو على مستوى المكونات الجزئية، ولهذا ربما تستحق اعتبارها نبتة مختلفة عن التي بجزيرة الأسور. السحب تعتبر شيئا في غاية الأهمية، فغطاء السحب مهم جدا لإبقاء هذه الغابة على قيد الحياة، لأن الأمطار شحيحة، وقد يبدو من خلال المشاهدة أن الأمطار غزيرة هنا، مما أدى إلى ظهور مثل هذه الغابة. لكن الأمر ليس كذلك، فإننا لا يمكننا التحدث إلا عن 500 إلى 600 لتر من الأمطار في المتر المربع الواحد كل سنة، وأن الأهمية الكبرى تكمن في تواجد السحب، لأن السحب تمنع الشمس من أن تسبب في ضياع كثير من الماء بفعل عملية التبخر، لأنه في المناطق حيث لا توجد السحب، وبالرغم من أن الأمطار قد تصل إلى 400 أو 500 لتر في المربع الواحد، فلن تكون هناك غابة لوريسيلفا، وهذا ما يقع في الطرف الجنوبي من الجزيرة. تتوفر جزر الكناري تقريبا على 650 نبتة مستوطنة. إنه عدد كبير مقارنة بمساحتها الصغيرة، وواحد من المجموعات المهمة من النباتات التي تتميز بها هذه الجزر هي هذه المجموعة، إنها خينيرو سونكوس، وفي جزر الكناري نسميها عموما باسيراخا. وهي مجموعة مهمة جدا، حيث هناك أنواع منها كثيرة تطورت هنا بجزر الكناري، لا أذكر جيدا عددها، لكنها قد تصل إلى 20 نوعا مختلفا من هذه المجموعة من النباتات المسماة سونكوس. ما نراه الآن هو سونكوس كونخيستوس، والذي يتميز من بين ما يتميز به هذه الساق المتعددة الفروع، فهناك فروع كثيرة، وبهذه الزهور البارزة والواسعة التي يمتلكها.
وإذا حولنا بصرنا إلى الناحية الأخرى فإننا نجد نوعاً آخر من نبات السونكوس ينمو هناك. قلت لك آنفاً إن هناك أنواعاً كثيرة من نبات السونكوس، ونرى الآن نوعاً آخر من هذا النبات، إنه سونكوس أكاولي، والذي يشبه السونكوس الأول كثيراً ويختلف عنه بامتلاكه فروعاً أقل. إنه لا يتوفر على فروع كثيرة، لكن لديه أوراق أكبر، وهو نبات مميز جداً. إنه يستعمل كثيراً في تغذية الماعز نظراً لنوعية الأوراق الشهية التي يمتلكها. أنا أكثر صح ما إلا نحمس أنت الدكتور. نعم، إنه تشوه سببته فطريات، وهو تشوه خاص بشجر اللوريسيلفا، ولن تجده في أي شجرة أخرى. إن صادفت مثل هذا التشوه في أي شجرة ما فاعلم أنك إزاء شجرة اللوريسيلفا. راح تاخذ حقني إلا جسنت كرا. نعم، إنه تشوه آخر، تشوه على الأوراق. ذلك كان شجر اللوريسيلفا، أما الآن فإننا أمام باربوسانو، وسبب هذا التشوه هو تسوس أو عث. وما إن تجد أوراقاً بهذا النوع من التشوه فاعلم أنك إزاء شجرة باربوسانو. هل هي حشرة؟ نعم، ففي هذا الجزء السفلي من الورقة يلتصق العث ويسبب هذا التشوه. نرى هنا أوراق نبتة داباليا كانارينسيس. حسناً، فبالرغم من أن لها اسم كانارينسيس إلا أنها تنمو كذلك في أمكنة أخرى في شبه الجزيرة الإيبيرية وفي مناطق باردة من الأطلنطي. ومن المهم الحديث عن الجذور الكبيرة والغليظة التي يتوفر عليها هذا النبات، والتي كانت تستعمل في أزمنة المجاعة لصنع ما يشبه دقيق الذرة المحمص من هذه الجذور البارزة. تينيريفي هي مهد العديد من النباتات المستوطنة بجزر الكناري بحوالي 140 نوعاً أصلياً. نباتات استطاعت أن تتأقلم مع الظروف المناخية والتربة البركانية. ففي نطاق بضع مئات من الأمتار فقط تتنوع النباتات بشكل كبير، وهي سمة رئيسية للجزيرة، ويعزى سبب ذلك إلى الاختلافات في الارتفاع وفي المناخ المحلي. ففي المناطق القريبة من الساحل نجد شجيرات الفوربيون التي تذكرنا بالصحاري والمناطق القاحلة، بينما في الأعالي نجد مساحات شاسعة من غابات الصنوبر الكناري التي تنتشر على ارتفاع يتراوح بين 800 و2000 متر فوق مستوى سطح البحر، وهي أشجار مقاومة للنيران بحكم توفر قشرتها على مجموعة من الطبقات تساعدها كذلك على النمو بسرعة. لكن هذه الجزيرة تفتخر بكونها تحضن سيدة النباتات وقيدوماتها، والتي اتخذت رمزاً لتينيريفي بفضل قدمها. بمدينة إيكوت دي لوس فينوس غرب الجزيرة تقع أقدم شجرة تنينية معروفة في العالم حالياً. لقدمها وعراقتها أعلنت تراثاً وطنياً سنة 1917. سنة 1996 ولحماية الشجرة ورعايتها أنشئت لها حديقة من 3 هكتارات تأويها أطلق عليها بارك ديل دراغو.
يبلغ ارتفاع شجرة دراغو هذه حوالي 21 متراً بمحيط يصل إلى 20 متراً ووزن يقدر بحوالي 140 طناً. لديها أكثر من 300 فرع رئيسي. خلال المواسم المثمرة يزداد وزنها بمقدار 3.5 أطنان وتستطيع توفير حوالي 1500 باقة ورد. بطلة روايات وأساطير عديدة لا أحد يعلم عمرها الحقيقي، لكن المختصين يرجحونه في حدود 1000 عام. سنة 1985 تم تركيب مروحة كبيرة داخل تجويف الجذع لتهويتها من الداخل ولمنع نمو الفطريات. حين زار عالم النبات الألماني ألكسندر فون هامبولت الجزيرة سنة 1799 لاحظ تواجد شجرة تنينية أخرى طولها 21 متراً يعتقد أنها عمرت أكثر. اتخذ الجوانش من جذعها معبداً، لكن عاصفة هوجاء حطمت الشجرة سنة 1868 ولم تترك لها أي أثر. بفضل الرعاية والاهتمام بهذه الشجرة، أضحت الجزيرة مقصداً لعدد كبير من الزوار من مختلف بقاع المعمور. إذا كانت الشجرة التنينية سيدة النباتات هنا بجزر الكناري، فإن لجبالها سيداً لا يذكر إلا مشمولاً بالرهبة والتبجيل. على ارتفاع 3718 متراً عن مستوى سطح البحر، يقف ثالث أكبر بركان في العالم بعد بركاني مونالوا وموناكيا بجزر هاواي. إنه تايدي، الجبل الذي يرى بوضوح من مسافات بعيدة شامخاً كأنه يحرس تنريفي. سنة 1954 أعلن عن جبل تايدي وما يحيط به من طبيعة بركانية منتزها وطنياً، وكان لزاما انتظار سنة 2007 لتدرج الحديقة الوطنية ضمن مواقع التراث العالمي التابعة لليونسكو. منذ سنة 1954 وجبل تايدي مصنف منتزها وطنيا. هو مكان أعتقد أنه يستحق ذلك لجماله ولقمته العالية التي تصل إلى 3700 متر، وهو أمر فريد. لكن الشيء الذي يميز تايدي وما جعله تراثاً عالمياً هو أن كل جزر الكنارية تشكلت من حمم بازلتية. 90% من تشكيلات جزر المحيط هي مكونات بازلتية، لكن تايدي له مكونات أكثر تطوراً واختلافاً جعلته يشكل بركاناً طبقياً مثل التي نجدها بالأنديز والفلبين، ألا وهي صخور الفونوليت. وتواجد صخور البازالت مع الفونوليت هو أمر نادر،
وأحيانا يكون خطيرا في حالة اختلاطه، وحاليا هو ليس كذلك، وهو الأمر الذي جعل تايدي يصنف موروثا إنسانيا عالميا. تقول الأسطورة الكنارية القديمة إن ملك الشر جايوتا الشيطان كان يعيش داخل تايدي، وذات يوم استطاع أن يختطف ماجيك إله الضوء والشمس وحمله معه إلى غياهب ظلمات البركان. حزن الجوانشو لذلك وطلبوا من إلههم الأعلى أشامان التدخل لإنقاذ ماجيك، وهو ما حدث، حيث هزم أشامان جايوتا وأخرج ماجيك من بين براثن جحيم تايدي ثم أغلق الحفرة. ربما قد يفسر هذا أصل تسمية الجبل، حيث هناك رواية ترجح أصلها إلى الجوانش الذين أطلقوا عليه اسم إيشيدي الذي يعني الجحيم، بينما رواية أخرى تعزي أصل الاسم إلى تساقط الثلوج عليه. تايدي هو مخروط بركاني يبلغ قطره 8 كيلومترات في قاعدته، مع منحدرات عالية تتراوح درجاتها بين 20 إلى 40 درجة مئوية. في الأعلى تتواجد فوهة البيتون ذات قطر 100 متر وعمق 30 متراً، تتجمع بها كميات من الكبريت. كبريت بدأ استخراجه من هنا منذ القرن السادس عشر، حيث كان أساسياً لصناعة البارود الأسود، وتزايدت وتيرة استغلاله نهاية القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين، خصوصاً خلال فترة الحرب العالمية الأولى. بعدما لوحظ انخفاض في ارتفاع الفوهة، تم منع استخراج الكبريت نهائياً ابتداءً من عام 1918. تم تأريخ الثورات البركانية لتايدي بواسطة عدة وسائل، منها التأريخ الإشعاعي ثم الروايات الشفوية للسكان الأصليين، إضافة إلى كتابات البحارة خصوصاً الأوروبيين منهم الذين كانوا يتخذون من جبل تايدي مناراً يهتدون به في عباب البحر. لكن في بعض الأحيان ما كان يعتبره بعض البحارة ثورانا ما هو إلا سحب تتوج قمة الجبل يطلق عليها السحب التضاريسية. طوال فترة ثورانه التي بدأت منذ حوالي 200 ألف سنة، شكل هذا البركان والبراكين المجاورة تهديداً للساكنة المتوجسة من غضبه. فسجل الثورات البركانية بالأرخبيل مليء بالعديد من التواريخ منذ العصور السحيقة وصولاً إلى العصر الحديث. وقع أحدث انفجار بركاني شهدته جزر الكناري قرابة 8 سنوات فقط، وقد حدث في جزيرة إلهيرو، وهو انفجار بركاني حدث في أعماق البحر. وقبل هذا الانفجار كان هناك انفجار آخر حدث مؤخراً، لكنه هذه المرة انفجار بركاني خرج فوق سطح البحر، وكان ذلك سنة 1971 وهو بركان تينيريا. وكان هناك انفجار بركاني آخر قبل هذا في جزيرة لابالما سنة 1949. وفي القرن العشرين حدث انفجار آخر في جزيرة تنريفي سنة 1909. أما عن المنطقة الجغرافية حيث توجد تايدي وبيكو بيخو، فإن آخر انفجار بركاني قد حدث هناك سنة 1798، وهو انفجار حديث شيئاً ما. أما عن قمة تايدي بالخصوص، فإن آخر انفجار بركاني حدث فيه كان بشكل تقريبي إبان العصر الوسيط، أي قبل 1000 سنة تقريباً من الآن. وهذا الانفجار لم نستطع توثيقه توثيقاً تاريخياً، لذا لم نستطع تحديد تاريخ حدوث هذا الانفجار البركاني إلا باللجوء إلى التاريخ الإشعاعي. وقد كانت هناك انفجارات متتالية خاصة في القرن الثامن عشر، الذي يعتبر أكثر قرن عرف نشاطاً بركانياً كبيراً. وفي جزيرة تنريف بالتحديد حدث انفجار بركاني كبير جدا ببويرتو دي غاراتشيكو سنة 1706. لقد عرفت الجزيرة نماذج من ثورات حية سببت كوارث عنيفة،
لعل أهمها تلك التي حدثت بداية القرن الثامن عشر. ففي سنة 1706 وبينما كانت مدينة جراتشيكو الساحلية هذه المؤسسة سنة 1496 تنعم بالسلم والطمأنينة، إذ بها تتفاجأ بسيول من الحمم البركانية الناجمة عن ثوران الجبل الأسود مونتانيا نيغرا على ارتفاع 1300 متر. أيام 9 كانت كافية ل55 مليون متر مكعب من الحمم لتغطي مساحة أكثر من 10 كيلومترات مربع، مسببة دمار أكبر وأهم ميناء بالجزيرة. حدث مأساوي لا تزال المدينة تتذكره وتخلد ذكراه بالحفاظ على بعض المنازل التي غطتها الحمم. قد يكون الآن بركان تيدي في فترة الخمود والسكون، لكن هاجس العلماء يظل هو عودته إلى النشاط، خاصة أن آخر ثوران له كان سنة 1909. سيثور البركان، ما من شك في ذلك. منذ وصول الإسبان إلى هنا حدثت 3 ثورات بركانية بتنريفي. مقدار الزمن بين كل ثورة وأخرى حوالي قرن. الأولى سنة 1706، الثانية سنة 1798، والأخيرة سنة 1909. إذن المقبلة لن تكون بعيدة. إلى اليوم كل هذه الثورات هي بازلتية، وبفضل ثورة بركان الهيرو سنة 2011 نستطيع اليوم التنبؤ بنوع الانفجار البركاني الذي سيحدث. لقد خطونا خطوات في الاتجاه الصحيح، لكنها خطوات محتشمة. ففي سنة 2004 حدثت أزمة زلزالية، حيث حدثت مجموعة من الزلازل الصغيرة التي حدد مكانها في الشمال الغربي من جزيرة تنريفي، وهذا فهم على أنه علامة إمكانية حدوث انفجار بركاني ما قريب. وفي آخر المطاف لم يحدث شيء من هذا القبيل، لأن في حالات كثيرة تكون هناك علامات على حدوث حركة بركانية، لكن الصهارة تتوقف عن الصعود وتبقى بداخل الأرض ولا تصل إلى السطح. لكن ونتيجة لكل هذا فقد فتح نقاش في وسط الجيولوجيين الذين يعملون جنبا إلى جنب مع الإدارة والمسيرين من أجل وضع خطة ورسم خريطة للحركة البركانية في جزيرة تنريفي. لكن إلى الآن بقي هناك عمل كثير يجب القيام به في هذا الاتجاه، وأعتقد في جانب آخر أن المسألة هي على هذه الحال بسبب طبيعة الانفجارات البركانية التي حدثت في جزر الكناري، حيث إنها انفجارات متباعدة كثيرا زمنيا، ولهذا نجد السكان غير واعين إلى حد ما بأنهم يعيشون في وسط بركاني. Au point de vue de la prévision des risques, il faut dire que récemment, les volcans, de façon habituelle, il a un signal d'alerte. من جهة التنبؤ بالمخاطر المحدقة، يجب أن نعلم أن البراكين لها علامة إنذار، وهي المتمثلة في الإشارة الزلزالية، بعكس الزلازل التي لا تنذر أبداً. هنا بتنريفي لدينا إمكانية أن نستبق حدوث ثوران بازلتي شهوراً قبل الحادث. أما إذا كان الثوران سيحدث بتايدي بحممه الفونوليتية، فربما سيكون الإنذار أبكر بوقت كبير. لهذا فالأمر يستدعي مراقبة مستمرة، وهو ما يتمثل في شبكة ضخمة مكونة من 50 محطة لرصد الزلازل. لا يجب أن ننسى أن منتزه تايدي يعرف مجيء 4 ملايين سائح كل سنة. Il faut tenir en compte que le TID, le parc national de TID, il a de l'ordre de 4 millions de visites par an. اليوم وبالرغم من الخطر الذي تشكله البراكين بصفة عامة وتيدي بشكل خاص، إلا أن الكنديين استطاعوا أن يجعلوا منه قطباً سياحياً بامتياز. فأكثر من 4 ملايين سائح يؤمون هذا الموقع كل سنة، مستفيدين من البنية التحتية المتوفرة والتي تجعل الزائر ينبهر بمؤهلات هذه الجزيرة الطبيعية.
إلى الغرب وغير بعيد عن قمة تيدي يقع بيكو بيخو، بركان ثان بحفرة أكبر قطراً ب800 متر وبعمق 140 متراً، لكنه لا يرتفع إلا ببضعة أمتار فوق منحدرات البركان الرئيسي. أُرِّخ أول نشاط له منذ 27,000 سنة. كانت الحمم المنبعثة من الأخ الأصغر لتيدي سبباً في تشكل العديد من التضاريس الفريدة من نوعها، لعل أهمها وأشهرها على الإطلاق مغارة الريح أو كويبا ديل بينتو. تحت الأرض تمتد كيلومترات من نفق يبدو خلال المشي فيه أنه بدون نهاية. متاهة هائلة من الممرات تشكل نفقاً بركانياً هو الأكبر في كل أوروبا والخامس عالمياً بعد 4 مغارات مشابهة بجزر هاواي. تنتشر بها شبكة أروقة على 3 مستويات متراكبة، وهي الظاهرة التي ليست في أي مكان آخر على هذا الكوكب لحد الآن. غير بعيد عن إيكو دي لوس بينوس ضربنا موعداً مع عالم الأحياء بيدرو أورومي المختص في أحياء المغارات والكهوف لمرافقتنا قصد استكشاف هذه المعلمة الفريدة. إنها مغارة بركانية، أليس كذلك؟ نعم صحيح، إنها نوع نسميه الأنبوب البركاني، لأن هناك نوعاً من المغارات البركانية تكون عمودية على شكل حفر، وأخرى تتخذ أشكال أنفاق طويلة مشكلة من صهارة جد سائلة. وخلال الثوران تنسكب الحمم وشيئاً فشيئاً يتشكل سقف، وحين يتوقف الثوران تخرج اللافا إلى الخارج وتترك هذا الفراغ. ولكن أي بركان سبب هذه المغارة؟ إنها لبركان يسمى بيكو بيخو، وهو بركان طبقي يوجد بجوار تايدي، وهو متواجد على علو حوالي 3000 متر. أما ثورانه فحدث منذ 27,000 سنة تقريبا، لكن انفجارات بركانية أخرى لتايدي غطت فيما بعد الحمم السابقة لهذه المغارة، لهذا لا نجد إلا مداخل محدودة لولوج هذه المغارة. des entrées, alors pues on peut les profiter. 17 كيلومتراً ونصفاً هو طول هذه المتاهة الكبيرة التي اشتقت اسمها من التيارات الهوائية التي تجري بداخلها.
إضافة إلى ميزاتها الجيومورفولوجية الفريدة، تحتل هذه المغارة مكانة مهمة لدى علماء الأحياء، فتواجد حوالي 190 نوعاً مختلفاً من الكائنات الحية تجعلها قبلة لهؤلاء العلماء أمثال بيدرو أورومي. هل هذه عنكبوت؟ نعم، هي عنكبوت من نوع التروغلوفيل التي نجدها عادة تحت الأرض، ولكنها لا تبقى هنا حياتها كلها، وتفضل مداخل المغارة على أعماقها. لها أعين ولونها غامق. ليست إذن كائناً كهفياً. كلا، هي تحب العيش هنا، لكنها ليست كائنا كهفيا، لأنها ستتمكن من العيش حتى خارج المغارة. وكم هو طول المغارة؟ حوالي 17 كيلومترا ونصف. وهل تتمكنون من العثور على أحياء هنا؟ طبعا، من أصل مغارة الجزر كلها، هذه هي الغنية بالكائنات الحية، مع مغارة أخرى غير بعيدة عن هنا. وجدنا 34 كائنا كهفيا. تعتبر هذه المغارة مهمة جدا بالنسبة لعلم المتحجرات، إذ تم اكتشاف مستحثات حيوانات كبيرة الحجم بداخلها كانت تعيش بجزر الكناري قبل مجيء البشر إليها، من أمثال الفأر العملاق كاناريوميس برافوا والسحلية الضخمة غالوتيا غولياث. هل من الممكن أن نجد كائنات حية في هذا العمق؟ نعم، لأنها تحب العيش في الأماكن الموحلة بالطين. لدينا هنا حشرة بيضاء، إنها من القشريات. لتدافع عن نفسها تتخذ شكلا كرويا. أرى أنها بيضاء بالكامل. نعم، بصفة كلية، لأن الكائنات التي تعيش فعلا داخل الكهوف لا تملك اصطباغا. هي بدون لون. نعم صحيح، بدون لون وبدون عيون أيضا. ربما طورت حواس أخرى. نعم، طورت حواسا استشعارية. إلى درجة أن لديها حواسا استشعارية لحركة الهواء حتى وإن كان خفيفا، وذلك بواسطة شعيرات جد رقيقة مثل اللواقط. لديها لواقط، ولكن لديها شعيرات جد رقيقة تشعر بذبذبات الهواء. صحيح أنها كلها عمياء، لكن حينما نقوم بهذه الحركة تهرب، لأنها أحست واستشعرت حركة هوائية. ها هي بدأت تتحرك. هل تستطيع أن تبقى طويلا دون أكل؟ نعم، كل الكائنات الكهفية تستطيع أن تصبر على الأكل لفترة طويلة، لأنها لا تجد ما تقتات به فتقاوم. يمكنك الآن التقاطها.
ici. إنها قشريات برية. Maintenant, c'est un cristal. نعم، هي قشريات برية. ما هذا؟ إنها جذور تشعبت من خلال شقوق الحمم البركانية، وهي جذور الأشجار المتواجدة خارج المغارة، وكبرت في اتجاه داخل المغارة باحثة عن الرطوبة المتواجدة هنا. وهذا أمر جد مهم بالنسبة للكائنات التي تعيش هنا، والتي تجد في هذه الجذور مصدراً لقوتها، بحيث توجد حشرات تقوم بخرق الجدر لامتصاص عصارته. وهل تقتات منها؟ نعم، ولكن تختار الجذور الرطبة لأن الجافة يصعب تناولها. أي نوع من الحشرات هذه؟ إنه صرصور، لكنه صرصور دون عيون ودون أجنحة، ونوعاً ما فاقد للونه، وهو واحد من 10 أو 11 نوعاً من صراصير جزيرة تنريفي. هناك أنواع أخرى بجزر كناري، لكن تنريفي هي الأكثر غنى بالحشرات الكهفية. هل هي حشرة حصرية بالجزيرة؟ نعم، وخصوصاً هذه الحشرة، بينما هناك صراصير أكبر حجماً، كل واحد يشكل نوعاً حصرياً خاصاً بجزء من الجزيرة. إذن فهو لا يرى. نعم، هو لا يرى. يفضل البقاء في الظلام. صحيح، بما أنها لا تملك عيوناً فالصور لديها غير موجودة، لكنها تستطيع استشعار الضوء. هل تريد التقاطها؟ حسناً، نعم. ربما هي تفضل البقاء فوق الجذور على الدخول إلى القنينة. تحولت إلى أصبعي. بما أن هناك أنواعاً من الكائنات الكهفية من أمثال الصراصير بتنريفي، علينا أن ندرسها بالمختبر لنعلم أي نوع تنتمي إليه هذه الحشرة. أنا أعتقد أنها نوع يسمى لوبوبتيرا تروغلوبيا، لكن يجب التأكد من خلال بعض التفاصيل الدقيقة. ألا يمكننا أن نعرف الآن؟ هو أمر صعب. ربما هي تروغلوبيا لأنها تبدو أصغر حجماً من مثيلاتها الأخريات، لكن التأكيد سيكون بواسطة المشهر. من أجل ضمان الحفاظ على مغارة الريح هذه، وافقت حكومة جزر الكناري في عام 1998 على خطة إدارة الموارد الطبيعية فيها، وهي خطوة أولى تسبق إعلانها محمية طبيعية خاصة. فهذه المغارة تعني الشيء الكثير للكناريين، خصوصاً المستغورين منهم الذين يطمعون في استكشاف باطنها. فمن يدري، ربما يتم اكتشاف ممرات جديدة تجعل من مغارة كويفا ديل بينتو يوماً أطول وأكبر مغارة بركانية في العالم. Cette partie ici, c'est assez commun.